في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد الكيسيون مهمه بزاف واحد الكيسيون تري بوبولير. قال لك مونطري كو يو 17 اي سيكليك. يو 17 هو الجروب ديال لي زانفيرسيبل ديال زد 17. غادي نديروا واحد الرابيل. قلنا هاد يو ان هذا هما ايتان جروب ملتيبليكاتيف. عندنا لي يو ان هما يو ديال زد ان هما لي كلاس qui sont dans Zn, qui sont inversibles, c'est-à-dire il existe y appartient à Zn, tel que la classe de y fois la classe de y, la classe de x fois la classe de y égale à 1. غادي نطبقوا هذه هنايا u 17 وهذه هي les classes ديال Zn qui sont premières avec n. هذه مهمه بزاف. دونك u ديال 17 هي la classe des x qui sont dans Z17 tel que x est premier avec 17. Je nomme les x qui sont premiers à 17. Un 17 est premier, donc il y a les éléments les 17. Donc il y a la classe de 0, la classe de 1, la classe de 2, 3. On va regarder ça 16. قال لك هنايا شنو هو الاوردر ديال الكلاس ديال 3. هو غالبا هنايا في التمرين هذا يو 17 هاد الكلاس ديال 3 هو اللي يكون جينيراتور. وباش نبينوا بان يو 17 سيكليك قلنا خاصنا نلقاو ليكزيستونس ديال ان اليمون ا appartient à G tel que G est engendré par A ou l'ordre ديال G هو l'ordre ديال sous groupe engendré par A اللي هو l'ordre ديال A. هادشي اللي غادي نبينو هنايا. هاد ليليمون هنايا الكونديدا هو الكلاس ديال 3. قلنا باش نحسبوه من تيكون عندنا G بوان ان جروب اي A appartient à G. كيفاش كنديرو نحسبو l'ordre ديال A؟ عندنا 3 ميثود. الميثود 1 هي لا ديفينيسيون. Je cherche le plus petit entier K tel que A la puissance K égale à l'élément neutre où là il est qu'un groupe additif il y a K fois A égale 0G. L'élément neutre بالنسبة للاديسيون. الميثود الثانية هو التيوريم اللي شفنا في الفيديو اللي قبل. هو هذا هذا كنكتبو على شكل ديال اكس كا وكنحسب لوردر ديال ا هو لوردر ديال اكس كا هو لوردر ديال اكس على كا على لوردر ديال اكس. والطريقه الثالثه التروازيام ميثود هو تيكون عندنا جي ان جروب و ا ابارتيان جي كنحسبو السو جروب اونجوندري بار ا تيكون او ا 2 حتى ا ام موان 1 والوردر ديال ا تيكون في هذه الحاله هذا هو ان. هو ديك القضيه اللي كنا درنا في ذاك الجروب شنو سميتو ايديس ياك اللي كنت درتو لكم بلا كلاس ديال 7 الا بقيت عاقل في الفيديو اللي قبل. عقلوا على الدراري على هاد لي 3 ميثود باش نحسب لوردر ديال شي اليمون. عندك لا ديفينيسيون جو شيرش لو بلو بوتي اونتيي كا supérieur strict à 0 tel que AK égale à E ou la l'addition K fois A égale à 0G. La méthode الثانية كنكتب هذا على شكل XK وتنطبق هذه كاينة في الكور راه كنا هضرنا عليها في الفيديو اللي قبل. ولا ميثود الثالثة هو تنشوفو السو جروب اونجوندري بار A تنكتبوه اكسبليسيتمون وتنشوفو لو تيرم الاخر داك البويسونس ديالو n موان 1 وتنزيدو عليها واحد كنقولو l'ordre ديال A هو n. دابا غادي نخدم ديفينيسيون تو سامبلومون ديفينيسيون باش نحسب l'ordre ديال 3. انا خدام انا في U ديال Z17 اللي هو U 17. Donc je cherche le plus petit entier K supérieur à 0 tel que 3 à la puissance K égale à 1 modulo 17. غادي نشوف
3 la puissance 1 est différent de 1 dans Z, Z17. 3 la puissance 2 est différent de 1. ولكن هنايا لاحظتوا هادشي ثقيل. حنايا دابا تنديرو الماط وشويه تجي ثقيله، نبقاو نجربو لي زيليمون كاملين. غادي تكونوا لاحظتوا بان هنايا نقدر نخدم البتي تيوريم ديال فيرمون. غادي نديرو الرابيل بالنسبه للناس اللي ما عاقلينش عليه. ملي تيكون بي بروميير و ا بارتيان زد، اذا كان ا بروميير مع بي الوغ ا على بويسونس بي موان 1 كتعطيني 1 على هنايا عندنا 3 بروميير مع 17. دونك 3 على بويسونس 17 موان 1 اللي هي 16 اللي كتساوي 1 موديلو 17. دونك لا كلاس ديال 3 على بويسونس 16 كتعطيني 1 موديلو 17. واش هنايا دابا هادشي كافي باش نقول بان انا لقيت واحد لونتي هذا اللي هو 16 ياك اللي تيعطيني ليليمون نوتر، ولكن واش هذا كافي زعما باش نقول بان هذا هو لا، لان خصني انا البلي بوتي اونتي. راه يقدر يكون عندنا شي عدد قبل وحنا زقناه، لان حنا عندنا هنايا راه امبليكاسيون ماشي خليها لك لامبليكاسيون. كنتو شفتوا واحد البروبوزيسيون راه كنت ديمونطريتها قبل في لي فيديو. الا كان جي ان جروب و ا ابارتيان جي و لوردر ديال ا هو ان، الا كان ا كا ايكال ليليمون نوتر، هذا ايكيفالون ا لوردر ديال ا اللي هو ان ديفيز كا. انا نكتب هكا لوردر ديال ا ديفيز كا. انا هنايا لقيت 16 كتعطيني واحد ياك كتعطيني ليليمون نوتر. دونك لوردر ديال 3 ديفيز 16. دونك لوردر ديال 3 شنو هما لي ديفيزور ديال 16؟ هي 1 2 4 8 16. دابا غادي نجربو هاد الاعداد هادي، 1 و 2 ما يعطيونا والو. غادي نبدا من 4، نجرب 4 و 8. نبدا نجرب دابا ب4. عندي 3 على بويسونس 4 هي 9 فوا 9 هي 81 موديلو 17 هي 13 موديلو 17. ما عطاتني والو. لا كلاس ديال 13 موديلو هي ناقص 4 موديلو 17. دابا نشوف الكلاس ديال 8 هي ناقص 4 فوا ناقص 4 موديلو 17 هي 16 موديلو 17 هي موان 1 موديلو 17. حتى هي ما عطاتني والو. دونك 4 ما عطاتني والو. 8 دونك ما كاين حتى عدد صغر، لان هنايا لقيت بان لوردر ديال 3 راه اوتوماتيكمون ديفيز 16. دونك هاد 3 على بويسونس 16 ايكال 1. دونك لوردر ديال 3 هو 16. دابا nous allons déduire que هاد U 17 est cyclique. لقيت انا واحد ليليمون هنايا، لقيت ليليمون لا كلاس ديال 3 جينيراتور دو U 17 و هاد U 17 شنو هو لوردر ديالها؟ لوردر ديالها هو في 17 اللي هي 16. انا لقيت pour pouvoir dire que le groupe est cyclique, je cherche l'existence d'un élément. Est-ce qu'il existe un A appartient à G, tel que G est engendré par A, ou l'ordre d'IL G, ou l'ordre d'IL A, ou l'ordre d'IL A. هنايا لقيت انا واحد ليليمون هذا اللي 17 engendré par 3 والوردر ديال 17 اللي هو 16 ايكال الوردر ديال 3. دونك لو جروب اي سيكليك. انا نريديجيها مزيان هنايا. غادا نمسح الطابلو. لا سمحوا لي الدراري، مازال ما بينتش بان هاد 17 اونجوندري بار 3 هي اللي خصني نبين. هنايا اون ديدوير كو 17 اي سيكليك. تبعو معايا مزيان. قلنا بأن U 17 est un groupe fini
contient 16 éléments. عندنا لا كلاس ديال 3 appartient ل U17. كاينه هاد القضيه. Donc le sous-groupe engendré par 3 est inclus dans U17. وعندنا واحد القضيه. Le sous-groupe engendré par 3 راه égal l'ordre ديال U17 égal à 16. دابا شوفوا معايا هاد القضيه. هذا le sous-groupe engendré par 3 est un sous-groupe de U17. لأن 3 لا كلاس ديال 3 راه ان élément de U17. U17 فيها كاع لي كلاس 0 1 2 حتى 16. sous-groupe engendré par 3 est un sous-groupe de U17 ياك، ولكن هاد لوغدغ ديال هذا هو لوغدغ ديال هذا. دونك ما يمكن لينا نقولوا بان هاد U17 ايغال 3 فاكتوريال. Ou par conséquent, on a pris l'élément d'ABS17 va avoir le sous-groupe engendré par la classe de 3. Donc U17 égale engendré par 3, ou c'est un groupe fini. On a pris l'élément tel que l'existence de l'élément A appartient à G, tel que G engendré par A, ou l'ordre de G, ou A. هو 3 هنايا في هذه الحالة. دونك U17 est cyclique. Deuxième question, on va déterminer les générateurs de U17. غادي ناخذ soit la classe ديال X appartient à U17. قلنا U17 est engendré par 3. Donc, X هذا غادي تكتب على شكل 3K avec K. هاد السوغروب engendré par 3 هو 1 3 3 لا بويسونس 2 حتى 3 لا بويسونس 15. علاش ونوقف في 15؟ لان لوردر ديال هاد 3 هذا هو 16. داكشي علاش حبست هنايا في 15. دونك هاد لي زيكس ديال U17 كيتكتبوا على هاد الشكل هذا avec K ما بين 0 و 15. باينه الدراري. دابا هاد اكس لا كلاس ديال اكس est un générateur دابا هاد اكس هذا باش يجينيري لنا كاع لي زيليمون ديال U17 خاص لوردر ديال هاد لا كلاس ديال اكس خاص يساوي لوردر ديال الجروب. Si seulement si l'ordre ديال x égale à 16. قلنا هاد لي زيكس هادو شنو تيتكتبوا؟ هاد اكس هذا راه عنصر من U17 و U17 كي اونجوندري بار 3 كيتكتبوا على هاد الشكل هذا. هو كتبتو هنا. غادي نعوضو. غادي نكمل هنايا. لا ديفينيسيون ديال اللي كنا شفنا درناها في التيوريم. هادي شنو تعطينا؟ هي 16. دونك هادي تعطينا ك اي بروميي مع 16. شنو هما الاعداد كي سون بروميي مع 16؟ 16 est un nombre pair دونك يكونوا هما لي زامبير واقيلا اللي معندهمش علاقه معاه. كاين 1 2 3 4 5 7 8 9 11 12 13. دابا لقيت لي كا ودابا بما ان لقيت لي كا راه غادي نلقى لي جينيراتور. دونك لي جينيراتور دو U17 sont غادي نكتبهم هكا هي 3 1 3 3 3 لا بويسونس. كنحط غير هاد لي بويسونس هنايا انا لقيت لي كا. دونك لقيت لي كا اللي خصهم يكونوا بروميي مع 16. ولا تقدر تخدم التيوريم نيشان. راه التيوريم عندك في الكور كيقول لك بان لي كا خص يكونوا بروميي مع لوردر ديال الجروب صافي. لا نسيت هنايا حتى 15 صحيح.
هاد الجروب هذا عندو لي جينيراتور بزاف. هنايا لقيت لي جينيراتور، ولكن نقدر نكون غلط. هنايا سمحوا لي راه 12 ما داخلاش. هنايا باش نفيريفي بانني ما غلطتش، بان هاد الاعداد خص يكون عندي 1 2 3 4 8 ديال لي زيليمون. كاين واحد التيوريم عاد نديروه ان شاء الله هذا الفيديو هذا ديال لي سو جروب. تيقول لك سوا جي ان جروب و ا ابارتيان لجي، عندي لوردر ديال ا bien sûr ce groupe cyclique engendré par A ou l'ordre ديال A هو n. Si D divise n, alors il existe phi D. Phi هي la fonction indicatrice ديال Euler. Il existe phi D éléments d'ordre D. عندي هنايا شحال ان هنايا هي 16، وانا كنقلب على لي جينيراتور دوردر 16. دونك 16 ديفيز 16، دونك خصني نلقى في 16 اليمون. في 16 اليمون هي 2 لا بويسونس 4، هي 2 لا بويسونس 3 اللي هي 8. دونك فعلا كاينين 8 ديال لي زيليمون، دونك داكشي صحيح. واحد الكيسيون قال لك الا قال لك عطيني لي جينيراتور دوردر 4، عطيني لي جينيراتور دوردر 4. عندنا هاد لي زيليمون ديال يو 17 كيتكتبوا على هاد الشكل هذا. هادي دابخي ديك التيوريم اللي درنا كنكتبوها على شكل 16 على كا اللي هي 4. دونك كا مع 16 لو بلو غون ديفيزور كومان خصو يكون هو 4. دونك لي كا شكون هما؟ هي 4 8 لا 12. دونك لي جينيراتور اللي لوردر ديالهم هو 4 غادي يكونوا هما 3 لا بويسونس 4 و 3 لا بويسونس 12. لقيت كا 4 غادي نعوضها هنايا و 12. لقيت جوج ديال لي زيليمون، ولكن باش نفيريفي بان هادشي صحيح قلنا بان الا كان دي ديفيز ان دونك il existe في دي اليمون دوردر دي. دونك هنايا غادي يكون عندي في 4 اليمون دوردر 4. وشنو هي في 4؟ راه هي جوج. هادي غادا دابا نهضرو ان شاء الله في لي فيديو الماجيين. باقي دابا خصني نهضر على لي سو جروب. كاين هنايا غادي نكملو داك التيوريم، غادي نشوفو لي سو جروب ديالو و